عارف انا جبت ايه وانا جايه؟ ايه الصحن ده حلو. ايه الجمدان ده؟ وايه ايه ده؟ بلبن نزل اختراع جديد جبته لك وانا جايه. ايه رايك؟ اوعى ايدك ايدك. عارف اسمه ايه؟ الصحن ده حمبو. ادي واد لابو. ده عارف ده ايه؟ قلنا ده بتشرب كده وخلاص. شطور. عارف ده بقى ايه؟ مش هقول لك، استنى ما ادوق. عارفين ده اللوتس؟ عارفين بيفكرني بطعم ايه؟ اقسم بالله اقسم بالله بيفكرني بطعم زمان. استنى بيفكرني بيفكرني بطعم زمان اللي هو لما كنا نجيب الشاي، لما كنا بنجيب كده الشاي بلبن ونكسر عليه بسكوت كده بتاع اهلاوي. طعمه حلو قوي. ازاي على فكره هو مفهوم ايس كريم حرفيا تحفه. يا بلبن عايزاكم كل يوم تنزلوا كده في اختراع، كل يوم يبوروني، كل يوم يعملوا لنا باكج قمر كده. بحبه ادي واد لابو. بس يعني الواد بيعيط، بس الواد عطشان اسمه. بس. عايزه بقول لكم حاجه اخيره، ان هو مش عامل طعم واحد ولا اتنين ولا تلاته، لا ده اطعمه كتير جدا. فراوله ومانجا ولوتس والبان لا مفيش تقريبا بيستاشيو بجد. وميكس بيري لا بجد اختراعات خطيره خطيره خطيره.